يا مساء الفرحة، يا مساء الحب والألوان الجميلة. ويشكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. جيتكم اليوم به نشارككم اليوم الأول من عرسي اللي هو حفل توديع العزوبية. شوفوا البنات، هذا النهار درته قبل أسبوع، يعني من عرسي قد قد من حنتي، وراح نشاركه معكم اليوم بإذن الله. قبلها اللهم صل وسلم على سيدنا وعلى حبيبنا المصطفى. انا زعما به نوري لكم التحضيرات، mais ما قدرتش نلحق نصور كلش parce que كنت مع تحضيرات العرس كيف كيف، مش غير هذا النهار. Alors راح ندخلوا طول في الديكور. هنا هذه الصالون البنات كيفاه كنت درت لها الديكور. درت هنا البنات table في الارض كيما راكم تشوفوا بال bois. شوفوا ما شاء الله كيفاه جات. و thème تاعي كنت درتو في ال bordeaux، و thème تاعي diamant. اذا راح تلاحظوا راح تلقوا les détails صغار بال diamant، يعني الشكل تاع ال diamant. ودرت معاها البنات في ال côté اللي من هي هذوك نوريها لكم. درت table buffet كيما راكم تشوفوا. دوك نوريكم واش حطيت كامل salé و sucré. حبيت نخلي فيها كلش هكا لمسه moderne، ما حبيتش حاجة traditionnelle parce que حنتي راح تكون كلش فيها traditionnel. هذاك عليه مع الاول راح نوريكم كيفاه كان الديكور وواش حطيت كامل، ومن بعد نوريكم الاجواء في البوفيه. هنا البنات كنت درت تحلية les verrines هذو. درت هذه التحلية اللي هي تحلية الحب، عيطت لي الصورة درتها لي، يعني جت تهبل تهبل. والبنات درت هنا هذو les chocolats، كانت درتهم les chocolats تيبيسا. دوك نحط لكم في الانستغرام la page تاعها، ياسر يهبلوا. وبالنسبة لل jus كنت درت هنا jus تاع fraise naturel، وزينته هنا بالتوت والنعناع. حبيت نخلي كلش في ال bordeaux وال blanc rouge، الالوان هذم يعني. ودرت كيف كيف هذا المشروب تاع الرمان. البنات درت كل حاجة منها، زوز صفي، زوز verrines، زوز ال jus، زوز les salés. وهذه la tarte كنت درتها الديكور تاعها بال diamant كيف كيف، درتها لي تاع شوكولا تيبيسا. درت كيف كيف البنات هذو les verrines، شغل تشيز كيك في les verrines، حتى هو درته لي يسرا parce que انا كنت ليتيا. وزينته هنا البنات بهذو les fleurs لي في ال rouge، fleurs كبار، يعني شريتهم هكا واجدين. les verrines هذو في زوز جو grave grave بنان. نحاول نشارككم الوصفات تاعهم البنات في اقرب وقت، ونحط لكم les recettes تاعهم حتى في الانستغرام هكا مكتوبين، parce que تاع الصح بنان، يصلحوا هكا المناسبات. وبالنسبة les salés البنات كنت درت هذو بدجاج كنتاكي، ودرت كيف كيف حتى les salés درت deux modèles، درت هذو. ودرت كيف كيف البنات هنا هذو كورنيات تاع شاورما، وزينتهم من تحت بال doré كيما راكم تشوفوا هنا. هذو هما les salés اللي درت. روحوا للأجواء اللي كانت تهبل تهبل. هنا البنات كنت لبست للبنات صبايا كل هذو les bracelets كما راكم تشوفوا فيهم هنا بالورد، ومن تحت مكتوب فيهم احلى عروس ريهام. عقبال لكم كامل ان شاء الله. كنت هنا البنات الحفلة هذه درتها لصاحباتي برك، يعني من l'âge تاعي. البنات في هذو الخطوات اللي درتهم كامل تاع توديع العزوبيه، راح نوريكم في اخر الفيديو ال box تاع توديع العزوبيه ونوري لكم واش فيه الكل. هنا البنات كان عندي هنا هذا الدفتر تاع توديع العزوبيه، هنا فيه خطوات ليلة توديع العزوبيه. الخطوة الاولى كانت البسي الطرحة، هذيك الفوتو تاعي وانا صغرونه. وهنا اول خطوة لبسنا الطرحة. هنا احملي الورد. شفتوا les photos اللي كامل هنا في هذا الدفتر راهم تاعي، هذيك تاع العقد. الخطوة الثالثة اقطعي حبل العزوبية. الخطوة اللي بعدها ارفعي خديك للأعلى وابقي سعيدة دائما. واللي بعدها البنات اشعلي الشمعة. وساعدنا الشمعة. والخطوة اللي بعدها البنات كانت لا تنسي الكيكة. هنا راح نحطو الشمعة تاع الكيكة. ثم كامل كانوا في box تاع توديع العزوبية. كانت الأجواء جميلة جدا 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 تاع الصح، قديه كنت فرحانة. الخطوة اللي بعد الكيكة والشمعة كانت ترشي العطر على الجميع ليبقى ذكرى جميلة مرتبطة بهذه الليلة. وفي ال box كان صح محطوط هذا العطر اللي كانت ريحته تهبل، رشيته هنا على البنات صبايا كامل، وكانوا لابسين كامل الأحمر كما تشوفوا. وهنا وزعت عليهم هذو الأوراق تاع أم العروس، أخت العروس، صديقة العروس، بنت خال العروس، درنا بيهم أجواء. وبعد الأجواء هذه وقت الماكلة. وبعد البنات وزعت هذو الأوراق على البنات اللي كانوا حاضرين معانا. وش فيهم البنات؟ شغل كل وحدة est-ce que تعرفني، شكون اللي تعرفني أكثر، شغل فيهم أسئلة عليا أنا، وش نحب وش ما نحبش وكامل، وهما يختاروا. نروحوا توا البنات بعد ما كملت وريت لكم الاجواء تاع الحفلة، راح نوري لكم ال box اللي كنت نحكي لكم عليه تاع توديع العزوبيه اللي كان وصلني كهدية بمناسبة عرسي. يعني شوفوا بسم الله ما شاء الله، اول حاجة ال box كيفاه الديكور تاعو يهبل، box توديع العزوبيه لاجمل عروس ريهام. راح نحلو معاكم، déjà وريته لهم قبل في الانستغرام، راح نزيد نوريه لكم هنا في اليوتيوب البنات. هنا كان في اول حاجة الرسالة لعروستنا ريهام، اقروا الكلمات ياسر جميلة من عند اللي ما نخدم عندها les planners البنات. درك نحط لكم la page تاعها في صندوق الوصف وفي اول تعليق، ونخليها لكم كيف كيف في الانستغرام. هذه الطرحة البنات اللي كنت لبستها قبيلة معها sur-tête ياسر انيقه في الحقيقة، قديه فرحت بها كي شفتها، حسيت صح روحي عروسه. اصلا سمعت ردة فعلي غير كي شفتها قديه فرحت بها. بالنسبة لهذا ال box البنات فيه الحوايج اللي كنتوا شفتوهم قبيلة كامل اللي درناهم فيه. هنا البنات هذا تاع حبل العزوبيه، تاع اقطاعي تاع حبل توديع العزوبيه. فيه كيف كيف البنات هذو les bracelets اللي مخدومين كيما هكا ب les fleurs، شوفوا قديه انيقين يهبلوا. ومن تحت البنات فيهم هذه اللقطة المكتوبة، وفيها هذه البنات الورقة تاع التعهد اللي كنتوا شفتوها من قبيلة، وفيها هذم البنات تاع أخت العروس، صديقة العروس، أم العروس. هذم البنات شوفوا ما بهاهم، qualité تاعهم ياسر تهبل، أصلا خدمتها يعني ما شاء الله. شوفوا la page تاعها اسمها planners حالة في الانستغرام وحتى في الفيسبوك، ودوك نطاقيها لكم هنا. وهذه البنات sachet كان فيها هذا الستيلو باه نكتب بيه ويكتبوا به البنات، وكان فيها كيف كيف هذه تاع الكيكه، وكان فيها البارفان اللي كنتوا شفتوها درت بها كبيرة. كيف كيف ال box البنات كانوا فيه الاذكار تاع الصباح والمساء، تاع الافكار كامل اللي تسحقهم اي وحده. يعني اذا شفتوهم عندي في ال story في الانستغرام اني ديما نحطهم لكم الصباح تاع اذكار الصباح، كي زوجت حطيتهم ديما بحذا في ال table de nuit تاعي باه كي نوض الصباح نقراهم. هذوك البطاقات اللي كنت وزعتهم على البنات كامل. وهذا دفتر توديع العزوبيه، هذه الفوتو تاعي تاع ال fiançailles اللي جاية مع الاول، درتها ليكم هي الاولى، تعرفوا هذه الفوتو. وهذو ماكم شفتوهم قبيلة وفيهم les photos تاعي، هاي فوتو تاعي كنت صغرونه هزتهم كامل بالانستغرام لا مع بالي حرفيا. وهذه تاع العقد تاعي، هذه كيف كيف فوتو تاع العقد، وهذه الفوتو تاعي كيف كنت صغيرة، وهذه كيف كيف الفوتو تاع الكابتشينو اللي كنت درتو، وهذه فوتو تاعي انا. vraiment يعني يهبلوا كل les photos تاعي، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. وهذه تاع العيد كان شفيتو عليها l'essentiel. تحبوا تخدموا عندها البنات، شوفونا بعثتهم لي هديه به، مش باش ندير لها اشهار، mais tellement عجبوني. حبيت نحط لكم la page تاعها، دير ياسر حوايج هكا انيقين qualité. واش نحكي لكم l'essentiel البنات، بعثت لي قداه من حاجة ياسر حاجات ياسر خلاها نطول عليكم في الفيديو كان نوريهم لكم الكل، يعني déjà وريتهم لكم من قبل في الانستغرام. دير كيف كيف planner تاع اللي نخدموا بهم، دفتر التنقيط، دفتر التكوين، الاساتذة والحاجات هذم كامل. بعثت لي كيف كيف البنات هذا ال cadeau تاع العقد تاعي اللي كان عبارة على كادر مكتوب فيه تاع العقد هكا وبه نبصم فيه انا والزوج. بعثت لي كيف كيف البنات دفتر التكوين ودفتر التنقيط اللي راح نخدم بيهم العام هذا، على بالكم يعني بلي راني استاذه. هاهم البنات، تحبوا تدخلوا تشوفوا في la page تاعها حتى les modèles كيما حبيتوا، دوك نحطها لكم في صندوق الوصف. وهذا كان الفيديو تاعنا تاع اليوم تاع حفل توديع العزوبيه ونهار الاول من عرسي. راح نكمل ان شاء الله نشارككم الايامات الاخرين حبيباتي، ان شاء الله يكون عجبكم. خلوا لي رايكم في التعليقات، ان شاء الله نكون فدتكم بشوية افكار، وراح نحاول نشارككم الوصفات باذن الله كيف العادة. وما تنسوش تخلوا لي like وتعليقاتكم، وراح نشارككم les détails في الانستغرام اسمه ريهام ستايل كما اسم القناة، نخلي لكم الرابط تاعو في صندوق الوصف حبيباتي، والرابط تاع ال box تاع توديع العزوبيه. وهذه هي يعني اي حاجة تقدروا تسقسوني في التعليقات، اي سؤال حبيتوه والا حاجة حبيتوها سقسوني في التعليقات. ونحبكم ونموت عليكم، شكرا لدعمكم، شكرا لحبكم يا قطاع السكر، ربي يرزقكم ويرزق كل وحدة فيكم يا رب العالمين اللي تتمناه، والزوج الصالح والذرية الصالحة والحاجة اللي تحبوها، النجاح والتوفيق في حياتكم كامل، وربي يخليكم ليا إن شاء الله. في أمان الله.